السلام عليكم، انا مالك. ما نعرفش كان مازلتوا تتذكروني ولا لا، وللناس اللي ما تعرفنيش، انا يوتيوبر تونسي. مالك، واضح اللي انت تونسي، علاش من اول فيديو هكا؟ وصلت قناتي في 6 شهور قريب ال 50,000 abonnés وقريب ال 60,000 abonnés في التيك توك. فما برشا عباد باش تسالني تو: يا اخي وين اختفيت وين مشيت ال chaîne نتاعك؟ باهي، للناس اللي كانت متبعتني بالقدا قبل يعرفوا انه فما برشا عباد حابة تضرني وتضر ال chaîne، منهم عباد معروفين، لدرجة انه كانت توصلني برشا تهديدات انهم باش يحاولوا يسكروا لي ال chaîne، وانا ما نعرفش عليه. في المدة هذيك كنت نشوف في روحي كاسح على الاخر وما نجموا يعملوا لي حتى شيء. لين نهار قمت الصباح، حليت تليفوني باش نقرا شوية من الكومنتات نتاعكم، لوجت على ال chaîne، يا اخي نلقى الواجهة هذه: cette chaîne a été supprimée car il est. المهم معناها ال chaîne تفسخ. والمشكلة في المدة هذيك ما لقيت حتى سبب عامل باش تسكر عليها ال chaîne. c'est déjà انا وقت قاصص، ما نعرفش عندي قد ايه مانيش قاعد نهبط برشا، وما نتذكرش الحقيقة عملت حاجة باش توصل تكلفني chaîne كاملة تعب عليها 6 شهور. والحقيقة حتى قبل ما تسكر ال chaîne ما وصلتني حتى رسالة من اليوتيوب باش يحذروني. انا من الاول جتني كالصدمه الصغيره، اما من بعد قلت يصير، عندي التيك توك نتاعي يتسمى طالع، نجم نعاود نلم المتابعين نتاعي من الاول وجديد ونبداو مع بعضنا. لين عرفت انه التيك توك نتاعي تهاك، وحتى كي حاولت نرجعه ما نجمتش. فما شكون حب يرجع لي ال compte لكن طلب علي مبلغ انا في الوقت هذاك ما نجمتش ندفعه له. وانستغرامي تعرفوا الناس الكل اللي عندي مشكلة في المساجات، وتواصلت مع الانستغرام اكثر من مرة ما حبوش يحلوها. نشكر الناس كل اللي بعثت لي ميساجات، الرسمي يوصلوني برشا ميساجات، اما خسارة ما نجمتش نجاوب عليهم. نحب نشكر اي انسان تواصل معايا ولا سال عليا ولا حاول يلقى معايا حل. المهم نرجع لموضوعنا، يعني نلقى روحي في الوقت هذاك يوتيوبر عنده نسبه مشاهدات عالية وعنده فيديوهات في التيك توك وصلت تقريبا مليون، نلقى روحي في ليلة ونهار ما عندي حتى شيء. الحقيقة من الأول غاضني الموضوع وجاتني صعيبة باش نرجع، لكن اليوم حبيت نقول قدام الناس الكل: الحمد لله يا ربي، اللي صار صار، وباش نحاول نعاود من الاول لين نوصل للهدف اللي كنت حابه. هو للناس اللي تسال وين كنت المدة الاخرى، كنت في voyage المالديف. بيشوفوا الولاد كل شيء راه تطور. المدة الاخرى كان الضمار نتاعي. كان فما اي انسان يتفرج الفيديو وخلط اللحظة هذه، نتمنى انك تعاوني بطريقتك: like، commentaire، partage، كيما تحب. بما انه عندي مده مانيش قاعد نتابع في السوشيال ميديا بطبيعتي، اكتبوا لي افكاركم في كومنتيرات. إيه، ما تعرفش كيف، بطبيعتي ما نعرفش الفيديو ذي باش ياخذ العباد ولا هي بطبيعتنا. عندي اكثر من شهر من اللي مسجل الفيديو هذا، وحبيت نقول لكم اللي compte تيك توك نتاعي رجع، وخسارة الدراما اللي عملتها في اللحظة ذيك نتاع التيك توك. هيا برا نقول لكم.